سمعوني كل زين، ما جاي احكي وياكم كجنود، جاي احكي وياكم كزلم. احنا نصنع تاريخ هنا. القلب يرجف ويخاف، هسه اكتب له اجازه ويروح يقعد بالبيت ويستلم راتب. بس هنا اريد زلمة تقاتل، زلمة براسها العباس اخو زينب. تعرف شنو العباس؟ يعني داعش تاكل اكل. لكن انت الجيش العراقي، يعني غيراتي وشقع. اكو داعش يعبر الساتر والنداوي وجنوده. نعم تعبانين؟ علي! اريد الدواعش يسمعون. تعبانين؟ علي! العراق شنو؟ علي! العراق شنو؟ علي! تعبانين؟ علي! العراق شنو؟ علي! هسه عندي زلمة تقاتل. انت شو على الساتر كل من ياخذ مكانه مثل الاسد.